السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي ما جبنا لكم دار حره R+1 كتجي finition غزال ما شاء الله. مساحة ديال 100 mètres carrés، موقع اللي استراتيجي قريب لجميع المرافق الضروريه. خليكم معايا تشوفوا الداخل ديال الدار حره وما تمشيو فين. اخوان، نبداو بال rez-de-chaussée. Voilà ال rez-de-chaussée كيجي ما شاء الله finition غزاله، حتى الفصاله فصاله غزاله. عندنا الدخلة ديال ال rez-de-chaussée هي هادي، كتدخل على واحد الصالون اللي كبير ما شاء الله. كيف كتشوفوا finition فيه غزاله. عندنا الدار الحرة كيف كتشوفوا راه مشمشه مزيان، عندنا finition خلاص بلا ما ندوي عليها. عندنا الصباغه، LED، les spots، treillis، الدار كاملة كتمشي finition ما شاء الله غزاله. عندنا première chambre ديالنا هي هادي اللي كتجي كبيره، وعندنا la cuisine اللي الصراحة ما عندي ما نقول عليها، cuisine غزاله ما شاء الله. عندنا فيها الرخام ابيض، anti-tache، antibactéria. والحاجة اللي كتصدم ان الثمن جد مناسب الخوت. خليكم معايا تكتشفوه. عندنا ال deuxième chambre هي هادي. Voilà، خليو الثمن والاخر، الثمن جد مناسب. عندنا salle de bain ديال les invités، وهذا اللي حتى هو كيجي كبير. نشوفوا ال premier étage الاخوان، هذا هو ال premier étage. الدخلة ديالو هي هادي، كتدخل على واحد الصالون اللي ما شاء الله كبير. Voilà كيف كتشوفوا فيه finition ما شاء الله غزاله. الشمس خلاص بلا ما ندوي عليها، الدار الحرة راه مشمشه مزيان ومهويه مزيان، حتى من الموقع جاي في موقع استراتيجي قريبه لكل شيء. عندنا troisième chambre ديالنا هي هادي، كتجيب بلاكار، عندنا فيها بالكون عنده اطلالة على la façade. عندنا deuxième salle de bain ديالنا اللي هو هذا، اللي كيجيب دوش، رشاشه، تواليت و vasque بالمراية ديالو. والحاجة اللي spéciale عندنا هنا هو هاد ال petite terrasse اللي avantage، الصراحة avantage كبير، قليل فاش فين كنشوفو في شي دار حره. Voilà، الصراحة المقاول عرف يستغل المساحات. وعندنا ال quatrième chambre ديالنا هي هادي، اللي حتى هي كتجي كبيره. خلاص ال finition ما شاء الله غزاله في الدار الحره، حتى من فصاله فصاله غزاله. بالنسبة للثمن الخوت، كيف قلت لكم الثمن جد مناسب اللي هو 120 مليون، négociable. الناس اللي intéressés تقدروا تواصلوا معنا على الرقم 06 28 92 16 11. ما تنساوش ديروا لينا j'aime، commentaire تخليو لينا فيه الراي ديالكم، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.